يا الله، السلام عليكم. اليوم احنا متواجدين في كربلاء المقدسة، تحديدا شارع السعدي، وراح اشوفكم المواكب الموجودة بهذا الشارع، واغلبها من اهالي البصرة. البصرة كريمة، وين ما تروح تلقى مواكب البصرة تخدم وتعزب زوار ابي عبد الله الحسين عليه السلام بكل ما تملك. تحياتي لكم، تابعونا. نعزب لاقى المشاي ويا ما احلم لاقى الموت، يا ما احلم لاقى الموت. اسمها هالقصة، عزب لاقى المشاي ويا ما احلم لاقى الماي، يا ما احلم لاقى الماي. اسمع هالقصة. يلا تلاقوا من بعد الفرقة، ما لقوا لا يشبه ملقى. تلاقوا من بعد الفرقة، ما لقوا لا يشبه ملقى. اشتاقوا واحد للثاني، ياهم تاني ما يدرون. اشتاقوا واحد للثاني، ياهم تاني ما يدرون. المشاي بحضن الخادم مشابق وبنص الوادم، مشاي بحضن الخادم شابق وبنص الوادم. وايم شابقهم طول، ماكو تفضل بس يبجون. وايم شابقهم طول.